السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أخوكم محمد حدايدي من قناة شروحات الآيفون. تطبيق اليوم جدا مفيد. لو تعطلت سيارتك لا سمح الله وانت على الطريق، سواء داخل المدينة أو خارج المدينة، هذا التطبيق جدا بيفيدك لو ما عندك رقم اتصال بأي أحد أو ما في أي أحد قريب منك. بمجرد دخولك للتطبيق، طبعا التطبيق يدعم أجهزة الآيفون وأجهزة الأندرويد، بحط لكم روابط التحميل أسفل مقطع الشرح باليوتيوب. هو على طول بيحدد لك المكان اللي أنت موجود فيه. فلو أنت مثلا محتاج لسطحة إنك تشيل سيارتك، بتضغط على سطحة بيظهر لك أنواعها. مثلا بتضغط على أي نوع، بيقول لك جاري البحث عن مزود خدمة، وبيطلع لك هنا إنه الأسعار مثلا بتبدأ من 150 ريال، وبتضغط على أطلب. طيب لو أنت مثلا بنشرت سيارتك وما عندك أدوات البنشر، بتضغط على بنشر، وبنفس الطريقة بيدور لك، بيقول لك إنه تغيير الإطار الاحتياطي ب50 ريال، إصلاح الإطار في محطة ب100 ريال، بتضغط على أطلب. لو البطارية حقتك خربانة برضو بيكون بنفس الطريقة، ولو بنزينك خلص برضو بيكون بنفس الطريقة. طبعا الطريقة جدا سهلة وبسيطة، بمجرد الضغط طلع لك الأسعار، بتضغط على كلمة أطلب، بتحط رقم جوالك، تحط الملاحظات حقتك، وبعدها بتضغط استمر، وبيجيك اتصال من الشخص اللي بيساعدك، ومباشرة بيتوجه إلى مكانك وبيساعدك. تطبيق مجاني. أتمنى أكون أفدتكم، يعطيكم العافية. لا تنسونا من ال subscribe وال like على المقطع، وهذه مواقع التواصل حقتي.